سمحتي مزيان جبت النقطة. معنا عزيز العامري مباشرة على الخط. سي عزيز، اهلا بك. اهلا سي محمد امين. مرحبا سي عزيز. الاصدقاء. يمكن سمعتي النقاش ديالنا، عندك تدخل، تفضل. لا، انا ما بغيتش نتدخل لان كان كلام غادي في الصميم. كانت هضره على الاستقالة ديال السي حسن فاضل، ولكن كاين واحد المسالة هي اللي ما بغيتش، هي اللي تقالت على انني ما تفاهمتش مع حسن فاضل في les consignes. عطيتو des consignes ما دارهمش، ما كايناش هذه. قول لي اش من consigne عطيتو وما دارش؟ ما عطيتو حتى شي consigne. كنا كنهضروا على التشكيلة انا وياه، هو قنعني باش ما يلعبش خضروف واتفقت معاه. اتفقت معاه. هو كيسمع. لا، كيسمع سليم. كمل كمل كمل. لا، كاين شي صحيح هادشي كيقول. لا، يكمل. لا، هو لا، هو كيسمع. قول لي واش تقنعتيني باش ما يلعبش خضروف؟ oui. واتفقت معاك ولا لا؟ exactement، داكشي اللي كيقول السي العمري صحيح، صحيح السي العمري، ça va بخير، كلشي مزيان. وعلاش قضية اذا ما كاينش قضية ديال انا قلت لك لعب خضروف بلاصة الصنهاجي، ما كايناش. لا، ما كايناش. وعلاش قلتيها؟ كيفاش؟ وعلاش قلتيها؟ لا، قلت لهم، قال لي السي العمري شوف، لا، شكون اللي تيكذب؟ لا، ماشي شكون اللي تيكذب دابا؟ المشكل اللي كاين لا، باش عرفت هذاك انت السي العمري، دابا الاحترام دابا. خليني نهضر السي حسن، خليني نهضر. شنو انا قلت؟ المشكل اللي كاين وخصك تقول الحق. لا، كنقول راه قلت لهم الحق. شنو قلتي لي؟ لا، واسمح لي. نعم. وانت قنعتيني انت انا قنعتك باللي لعب. انا ثقت فيك. ايه. انا ثقت فيك، قلت لي ما غنلعبش خضروف. ايه. واخا انا باغي نلعب خضروف. اللي قلتيها انت، قلت لي قلت انا شنو هو المشكل عندك؟ انا تقول لي انا نقول لك واش جبت ست النقاط وغادي تعقب لي تقول لي اش ما لعبتيش فلان وفلان، هذا هو اللي كنقول. لا، وخليني نكمل. انا ما قلتلكش علاش ما لعبتيش خضروف. ما قلتيها لي. عمرنا هضرنا، ما عمرنا هضرنا هذه الهضرة. ساين نكمل. انا ملي اتفقت انا وياك، نعم، ça veut dire بان انا قابل خضروف ما يلعبش. قابل. وبلاتي نكمل لك شنو. سالا الماتش، سالا الماتش، oui. وقبل ما يسالي الماتش في ال deuxième mi-temps قلت لك خاص خضروف يدخل ونعيمي يولي في la gauche، ياك؟ comme d'habitude. ياك، comme d'habitude. و d'ailleurs نعيم جاب البينالتي في ال côté gauche، وزريوح ما كنتيش غادي تلعبو، هو اللي مركا البيت. انا اللي لعبت زريوح، ما كنتيش باغي تلعبو. وقضية اخرى اللي خطيرة. دابا السي العمري كتهضر على شي حاجة اللي خطير، اسمع. لا، ولكن كتهضر على شي حاجة اللي انت دابا. وخليني نكمل انا وهضر انت. ولكن انت واش في هذا الشيء؟ نعم. لا، خليني، اللي خطير في هذا الشيء. ما كاينش حاجة خطيرة، هذه غير كره القدم، هذه ما كاينش حاجة خطيرة. خليني نكمل الهضرة ديالي، خليني نكمل. اللي خطير في هذا الشيء اللي درتي خايب. خليني نكمل. لا، اللي درتي خايب انت. شنو هو؟ قلتي الخضروف، اللي هو قلتي الخضروف راه العمري اللي ما بغاش يلعبك. لا، بلاتي، دابا انت العمري ما بغاش يلعبك. وانت مدرب، واش انت مدرب؟ لا، واش انت دابا انت كنتي مدرب كما تنقولوا، ولكن انت كتعطي، انت كتهضر مع اللعاب، انت كتهضر مع اللاعب اللي ما لعبتوش انا. ابي اسمع اسمع اسمع. لا، دابا انت بالنسبة لك السي عزيز، باش الناس تفهم، انت وصلك هضره من الخضروف بانه قال لي حسن فاضل راه دار العامري. ما نقولش انا في professionnel، اش نقول؟ نهضر مع اللاعب. كملها باش يكمل هذا اللقاء. انا الهضرة قال عايز راه مهمة ديال ال communication. تفضل تفضل. راه ما كاينش بحال la communication. تفضل سي عزيز، تفضل. خليني نهضر. هذا هو المشكل ديالو، هو ما كاينش communication. ملي اسمع اسمع، هادشي كاع ما كنت غاديش نهضر انا على هادشي، ما كنتش غادي نجبد الهضرة اللي كيهضروا معايا الصحافة، ما كنجبد، كنقول لهم مشكل بيني وبين حسن فضيل. exactement. المشكل عادي، c'est un adjoint كان بن حسين، كان حسن فضيل، يمكن غدا يكون واحد. دابا راه كاين سمير يعيش، c'est un adjoint تا هو غادي مزيان. فكان انا ما عمرني حاسبت حسن، انا ما عمرني قلت لحسن علاش ما درتيش ولا علاش درتي ولا علاش 6 شهور وحنا هنا. وهذه القضية اللي كنسمع حدي تيقول ربح جوج ماتشات، ماشي حسن اللي ربح جوج ماتشات، هذيك الفرقة ديالي انا 3 سنين وانا فيها. الله يخليها. ما تنقولوش ماشي ديالك. في الكره كتفهم، في الكره ما خصكش تنسب ليه la victoire، لان كون خسر انا اللي مسؤول. دابا فين ربح؟ la défaite ليا انا. دابا فين ربح؟ انا ما عمري غنقول حسن، حيت la victoire ولا la défaite ليا انا. هو c'est un adjoint اللي جلس تما يتبع les consignes ديالي. انا ما كنهضرش على les consignes، راه داير حوايج اللي des changements دارهم من بعد، ما قلتليش انا ديرهم، ولكن ما عمري جبتها ليه. انا الحاجة اللي ما عجبتنيش تقول لي هو يقول الخضروف راه العامري هو اللي ما لعبكش، انا باغي نلعبك. واش هذه كاينه؟ واخا نقولها لي انا ما كانش خصني نقولها. شوف هذه حشومه نبقاو عايشين انا وياه في فرقه ونعيشوا في النفاق، ينافقني ونافقوا، اما هو يبقى ولا نمشي بحالي انا، صافي ما يمكنش نتعاشروا بجوج. وهذا الشيء اللي بغيت نقول. التدخل ديال السي عزيز العامري هو هذا فقط، باش حتى حسني كاين هنا لانه يقدر يرد. واش هادشي كاين اللي قال السي عزيز؟ انت قلتي الخضروف. غتسمحوا لي من بعد الفاصل كاين التدخل ديال السي مراد bien sûr غنرجعوا ليه.